معاكم اليفكم باكسي من جديد. بس النهارده عندنا زي حاجه جديده بنعملها بره الشغل، من ضمن شغلنا يعني الفتره اللي جايه ان شاء الله. بس حاجه بره برضو الشغل، فعشان كده هتلاقونا بهدوم تانية. البيت هنا بتاع الكلاب هنعمله تنده عشان الشمس، لانه هنا للسما على طول، فعايزين نعمل له تنده. فهنشوف بقى بهاء بيعمل.